بالنسبة للاقتصاد فهو كيركز بزاف على النظريات، على التحليل بالارقام، السياسة الماليه. كيتكلم لنا على السوق وكيشرح لنا les détails des détails عليه، كيهضر على المالية العامة والتخطيط. وبعض المواد اللي كتقراوها، كتقراو مثلا ال micro-économie، كتقراو ال macro-économie، statistiques et mathématiques. Les maths مهمين في الاقتصاد. وكنتكلموا aussi على les mathématiques appliquées، هنا كنتكلموا aussi على ال politique économique. راه السياسة جزء لا يتجزا من هادشي اللي تقراو في الاقتصاد. وعاد l'histoire de la pensée économique، يعني كتقراو على التاريخ ديال الاقتصاد وعلى الناس اللي اصلا جابوا لنا الاقتصاد على الوجود، وشنو هما les théoriciens اللي اطروا لنا هاد العلم هذا. ومن بعد غتقراو على l'économie monétaire و financière. هاد المسلك هذا مزيان اللي كيبغي يفهم كيفاش خدام الاقتصاد ديال البلاد، كيفاش كتخدم الدوله، كيفاش كنحسبوا الميزانية ومنين كنجيبوا الفلوس، الضرائب كيفاش كيتجمعوا، الاسواق العالميه، التجارة الخارجيه، هاد الامور اللي كبيرة. ولا اللي عزيز عليه حتى السياسه، فزوين له هاد المسلك هذا، غادي يلقى فيه راحته.